السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الأصدقاء ديالي كل ما كل يعني المتتبعين ديال قناة مطبخ أم ريتاج ورياض، كنقول لكم كنتمنى هاد لا فيديو يلقاكم في تمام الصحة والعافية وفناء بطبيعة الحال. هاد لا فيديو هذا خصيصا للبنات المبتدئات اللي ما تينجحش معاهم لاكيك، يعني هذا بسيط جدا. هاد لا فيديو هذا بسيط بكيك ديال الحامض المنعش اللي كيجي غزال، وكذلك اللي زينته بنكهة الحامض بطبيعة الحال. حتى هو كي كيجي طالع كيجي هشيش، كيجي غزال، واللي كيزيدو الهشة هو هادوك 2 معالق ديال الزبدة، كيجي غزال، كيجي رائع. وأنا دائمًا ملي كندير يعني الليمون أولا السوائل، يعني الليمون أولا الحليب، الكيكة، دائمًا كندير له هاد الزبدة. إلا كنت غندير يعني الياغورت، هذا بلاش كندير غير الزيت. هنا عندنا في المقادير 6 ديال البيضات، راهم صغارين الصراحة، وعندي كاس هنا ديال مخلّط ما بين الحامض و الليمون. هنا كاس ديال الزيت عادية، كاس ديال السكر سنيدة، وعندي تما هاد الحامضة والليمونة، راه عصرت حامضة وعصرت ليمونة، عصرت حامضة وعصرت ليمونة. هاد الزبدة هادي ها هي راها جمدات شوية، ناعس شوية نحطها في الماء سخون تطلق. 2 معالق ديال الزبدة. دائمًا قلت لكم ملي كندير سوائل، وهاد الصراحة هذا راه وريته لكم ولكن والله ما استعملته نسيته. عندي 3 ديال ديال الخميرة ديال الحلويات وفانيلا بطبيعة الحال، دائمًا نكهة ديال الفانيلا، والدقيق راه مغربل تما. الدقيق دائمًا هنا حسب الخليط، حسب الخليط، أنا كنقولها دائمًا وكنأكدها لأنه البيض راه ماشي قد البيض، بزاف ديال العوامل كتحكم في. أنا دائمًا الكيكة كنشوفها، كنشوف السمك ديالها، دابا تشوفوا معايا في الآخر كنوريكم ها السمك ديالها، ملي كتحسوا بها شوية ثقيلة، شوية خفيفة، يعني بين وبين، ماشي خفيفة ماشي ثقيلة، كتعرفوا راه لا كيك ديالكم راه هو هداك. باش ما إلا درتوها خفيفة راه غتهبط ليكم، إلا درتوها ثقيلة بزاف راه نتوما غتجيو لكم مدقصة. هنا دائمًا البيض راني كنحطو في في إناء بوحدو، عاد كنحطو في هاد الإناء اللي غنستعمل فيه، اللي غنخلط فيه. صافي هنا نحط 6 البيضات ديالي وغنطلعهم، غنطلعهم بالطراب. نتوما طلعوهم بالطراب، أنا عكس مزروبة صراحة، باش طلعتهم بالطراب الكهربائي، أنا غالبًا كنخدم غير بيدي الكيك. صافي هنا طلعته هنا لحقاش قلت لكم غير مزروبة وصافي. يعني هنا لا داعي لأنه تستعملوا الطراب الكهربائي، اللي عنده كيتوفر عليه يعني يديرو، اقتصاد الوقت وصافي. وصراحة هو كيعاون صراحة، ولا مولانيكس عادية. صافي هنا كنزيد شوية بشوية المقادير اللي عندي، الزيت، سكر سنيدة. صراحة سكر سنيدة درتها مع البيض في الأول باش صافي هادوك الحبيبات كيذوبوا، وهادوك 2 معالق ديال الزبدة اللي ذوبتهم. صافي هنا راني غنحبس هاد الآلة هادي وغنكمل عادي بيدي. الخليط ديالنا راه شوفوا كيفاش داير، الشكل ديالو يعني رجع اللون ديالو أبيض. هنا راه ما تخافوش إذا الكيك ديالنا كيبدا يطلع مننا، يعني كيبدا ينجح من البدية. دائمًا البيض كيكون بحرارة المطبخ. دائمًا كان البيض بحرارة المطبخ. علاش؟ لأنه كيطلع بالزربة. أنا راه هنايا راه البيض واخا كان عندي في الثلاجة جبدته واحد نص ساعة قبل ودرتوه في الماء سخون شوية دافي، باش يعني كياخد هذيك الحرارة ديال المطبخ، كيولي عادي. كيف ما قلت لكم، إلا يعني إلا كان عندكم في الثلاجة إلا شريتو من الحانوت راه يعني كيكون بحرارة المطبخ ولا حرارة الغرفة، ولا كان عندكم في الثلاجة بحال مثلًا أنا، صافي جبدتو حطيتو في الماء شوية وعاد استعملته في الماء دافي. صافي هنا راه كنحط الدقيق، قلت لكم الدقيق دائمًا هنا كنستعملوه حسب الخليط. علاش؟ لأنه قلت لكم راه البيض كيكون بيض كبير، بيض صغير، الصراحة راه ماشي دائمًا كيكون البيض مقاد.
صافي أنا خديت أنا الطراب اليدوي ونبقى نطرّب، لأنه الكيكة هادي ما نديرش سباتيل ولا غندير المعلق الخشبي. هادي كيكة غير تبغي تخلاط، غنخلّطها مزيان وندخّلها الفران ديالنا، الفران ديالنا لدرجة حرارة متوسطة، إلى قليلة جدًا، يعني متوسطة لتحت شوية، ماشي متوسطة لفوق، دائمًا العافية اللي هي مهيلة شيئًا ما. وباش الكيك ديالكم كيطيب على خاطرو، أنا مع الكيك راه غالبًا ما تنشعلش نهائيًا من فوق، ما نهائيًا، قليل، غير جينواز اللي كنشعل من فوق. علاش؟ لأنه داغي كطيب من تحت وكيبقى هداك اللوين، خصكم اللوين الذهبي، يعني ما كتاخدش واحد الوقت. لا، الكيكة بطبيعة الحال كتاخد واحد 45 دقيقة حتى ل50 دقيقة، بعض المرة إلا نقصتو مزيان كتاخد حتى من 50 حتى لساعة ديال المكانة، على حسب قلت لكم الفران. أنا دائمًا كنقص ليها يعني شوية، مهم 45 دقيقة، 50 دقيقة هاكا، الكيكة ديالنا كتكون واجدة، كتكون صافي ما كتشعل لا من فوق لا يعني كتاخد هداك اللون ديالها، غير من سميتو يكون اللون موحّد. علاش؟ لأنه كتكون العافية مهيلة. صافي كنضيف هاد الخمارات ديالنا، 3 ديال الخمارات درت، كيف ما قلت لكم سكر فانيلا راه درته في الأول، كنديرو مع سكر سنيدة باش كيتطحن مزيان مع داك البيض. هذا هو يعني المولينكس أولا الطراب الكهربائي، الهدف ديالو هو انسجام البيض مع سكر سنيدة، وداك السكر السنيدة كيتهرّس، يعني بمعنى يعني بحال كيدوب، يعني كيما نقولوا ما كيبقاش حبيبات، وهذا وكنديروا سكر الفانيلا أيضًا معاه، وصافي كنخليو الخمارات حتى راك عارفين حتى الآخر تقريبًا، وصافي كنخلطو. كنشوفوا دائمًا كتخلّط وكتشوف السمك ديال أولا القوام ديال العجينة ديالنا ديال لا كيك كيفاش كيكون. ها نتوما القوام ديالو راه هو هذاك. صافي وكتجيبوا مول كيف ما كان عندكم كتحطوا، يعني كتهزوا يديكم. الصراحة أنا راه هذه تخيلة عندي عذباتني. كتهزّوا يديكم الفوق باش هو أصلًا شوفوا الكيك إلا احترمتِ المعايير والمقادير راه كيجي طالع وكيجي زوين وكيجي مفشفش وكيجي غزال. هذا الشي اللي كاين في المقادير، ودائمًا داك الدقيق، يعني نحترموا الكمية ديال الدقيق. والمهم لا كيك ديالنا دخّلناه الفران وخرّجناه بسرعة البرق ياكو، لا، لا راه خدا 45 دقيقة والنتيجة كانت غزالة، كانت على هاد الشكل. المول ديالي البنات راه المول كبير، والبيض اللي درت قلت لكم راه دائمًا البيض راه صغير، يعني 4 البيضات كبار، هادوك 6 البيضات هي 4 البيضات كبار، والمول ديالي راه عندي كبير. شوفوا كيفاش جات طالعة، جات غزالة، ها نتوما الشكل ديالها، يعني راه المول قلت لكم الكبير، وجات طالعة وجات غزالة. هنا نتوما ذوقوا باش ما كان، هي راها كتجي منعشة، كتجي غزالة، الكيكة ديال الحامض راه كتجي غزالة. أنا هنا ذوقت أصلًا اختاريت يعني ندير الحامض. صافي درت عصرت واحد الحامضة ونص، ودرت واحد المعلقة ديال السكر سنيدة، وواحد المعلقة ديال مايزينا، وحطيتهم فوق العافية على نار مهيلة، وواحد 2 معالق ديال الحليب. صافي وزوّقت بها. صافي هنا درت الكوك راه كيتواتى مع المذاق ديال الحامض. نتوما قلت لكم يعني الذواق، الاختيار ديالكم، حنا كنعطيكم غير المقادير والقياسات، وكيبقى الإبداع من يدكم نتوما. شوفوا كيفاش جا الكيك، جا غزال، جا هشيش، وجا طالع. نتمنى يعجبكم، وإلا عجبكم ما تنساونيش من لي لايك والاشتراك. والسلام عليكم، نتلاقاكم في فيديو آخر.